مساء الخير على حضراتكم واهلا بيكم وحلقه جديده من اصداء الملاعب. النهارده ان شاء الله هيبقى كلامنا عن منتخبنا الاولمبي اكيد وعن الكره المصريه بشكل عام. منتخبنا الاولمبي بنقول له الف مبروك انك اتاهلت لاولمبياد باريس، وهارد لك الحقيقه على النهائي كاس الامم الافريقيه الحقيقه مع المغرب. يعني ملابسات وطرد واحد، ومع ذلك صمود كبير جدا من منتخبنا الاولمبي قبل ما يعني يتغلب في الربع ساعة اللي بعد 90 دقيقة الحقيقة، يعني في الوقت الثاني. لكن يعني مهم انه شكل المنتخب الاولمبي الحقيقة كان شكله حلو ومختلف، رغم ان هو لعب ناقص، لكن كان شكله حلو. هنتكلم اكيد مع ضيوفنا النهارده عنه، وان شاء الله معانا في الفقره الثانيه كابتن عايد عبد المجيد لاعب الترسانه وبتروجيت السابق، والحقيقه وكان ليه برضو يمكن انضمام للمنتخب في وقت من الاوقات، هنتكلم معاه عنه. في فقرتنا الأولى كابتن أحمد مصطفى المدير الفني السابق للعديد الحقيقة من الأندية في قطر وفي السعودية، تجربة برضو خرج بره، وقليلين قوي المديرين الفنيين اللي ممكن يكونوا خرجوا عشان يشتغلوا في قطر تحديدا يتعدوا على الصوابع، منهم كابتن أحمد مصطفى الحقيقة، وأكيد عنده فكر عن التطوير، فكر لهذه الكرة اللي مارسها هناك بشكل مختلف سواء في قطر أو في السعودية. فأكيد في فكر تدريبي، في فكر تطويري للكرة المصرية موجود عنده، هنتعرف عليه النهاردة منه وعلى تجربته الحقيقة بره وتجربته كمان هنا بالداخل. هو واحد من ولاد محافظة كفر الشيخ، ولعب في نادي سيدي سالم ودرب نادي كفر الشيخ، فهنتكلم معاه النهاردة إن شاء الله على هذه التجربة. خلوني أقول لكم على الأخبار وبشكل سريع قبل أي حاجة. واضح أن اتحاد الكرة خرج علينا النهاردة بالشكل اللي هيكون عليه دوري القسم الثاني ألف والقسم الثاني ب، والقسم الثاني ألف بيكون طبعا من 20 فريق زي ما اتقال. نظام الهبوط فيه هيكون 6 فرق هتنزل، نظام الصعود منه هيكون الفرق الأول والثاني والثالث اللي موجود في القسم الثاني هيلعب مع اللي صاعدين من الفرق اللي موجودة في القسم الثاني. أنا عارفة أن أنا تقريبا لخبطتكم. القسم الثاني ألف موجود من 20 فرقة، القسم الثاني ب موجود من 3 مجموعات، في مجموعة منهم 19 ومجموعة 19 فرقة ومجموعة 18 فرقة. في حالة الصعود هياخدوا أوائل المجموعات ال3 دول ويلعبوا مع الثالث اللي موجود في القسم الثاني ألف، هيلعب مع الثالث ده، واللي يقدر منهم هيطلع دوري ممتاز. طيب لو الثالث ده اللي موجود في القسم الثاني ألف طلع اصلا يبقى تمام خلاص، ما فيش مشكله في الصعود اللي موجود. بالنسبه للي تحت ال3 مجموعات اللي موجودين تحت هيطلع اول وثاني على طول مكان ال6 اللي نزلوا. طب لو واحد من المجموعات ال3 اللي موجودين تحت هو اللي صعد، مين اللي هيطلع بقى ويبقى موجود؟ ده صعد دوري ممتاز ألف، مين اللي هيطلع مكانه عشان يبقى في الثاني ألف؟ هيطلع اللي موجود في نفس مجموعته اللي تحتيه، اللي موجود في المركز الثالث في نفس مجموعته. هنا في فرصة يعني لحد تاني انه يطلع القسم الثاني ألف من غير اي حاجة. لو اللي قبليه صعد للممتاز ألف يبقى هو يطلع الثاني ألف على طول. دي الميزات اللي الأندية بتقول انها اكتسبتها يعني، واحنا كنا انفردنا بالكلام ده قبل كده وقلته قبل كده. بالنسبة لل الهبوط اللي من الفرق ال3 اللي موجودين تحت اللي هم 19 و19 و18، هيكون في هبوط ل 4 فرق في المجموعة الأولى، 5 في المجموعة الأخيرة أو المجموعة الثانية، ال4 الأخيرة من المجموعة الثالثة. هينزل 4 و4 و5 من المجموعات دي، وهيطلع بدلهم من الدرجة الثالثة علشان يبقوا موجودين. ده اختصارا للموضوع، لكن هتناقش فيه اكيد مع كابتن احمد مصطفى النهارده، لانه كان ايده بشكل كبير جدا في الممتاز به ودرب اكثر من نادي في الممتاز به، فيشعر بهذا الموضوع اذا كان مفيد لانديه الدرجه الثانيه ولا لا. خليني ابدا معاكم بالاخبار بسرعه كده. مدرب اولمبي الفراعنه: خسرنا باشياء لا علاقه لها بكره القدم. اعرب البرازيلي ميكالي المدير الفني للمنتخب الاولمبي المصري عن حزنه الشديد لخساره الفراعنه امام المغرب.
2-1 في نهائي كأس أفريقيا تحت 23 عام. قال في المؤتمر الصحفي بعد المباراة: خسرنا بأشياء لا علاقة لها بكرة القدم، اللاعبون كانوا أبطالا على قدر الحدث وقدموا ملحمة كروية. كانت مباراة كبيرة جدا، سيطرنا عليها من البداية من حيث الأداء والنتيجة حتى طرد محمود صابر. استطعنا المواصلة رغم النقص العددي، وذلك جعلنا نشعر بأننا حققنا جزءا كبيرا من هذه البطولة. هناك أمور تحدث في كرة القدم لا يمكن أن نتكلم عنها مباشرة. كمان قال: مبروك للمغرب التنظيم والبطولة، لكن أحيانا التحكيم لا يكون على ما يرام. قال: حزين من داخلي، كنت أخطط للمشروع بشكل معين ونعلم أننا قادرون على الفوز بالبطولة. أشكر كل الجمهور المصري على المشاعر النبيلة، كنا نستحق أفضل من ذلك بكثير. رباعي مصري في التشكيل المثالي أفريقيا تحت 23 عام. في 4 لاعبين من منتخب مصر الأولمبي في التشكيل المثالي لبطولة كأس أفريقيا تحت 23 عام. التشكيل المثالي اللي نشره الحساب الرسمي للاتحاد الإفريقي لكرة القدم شهد تواجد 4 لاعبين من منتخب مصر الأولمبي، بالإضافة ل3 لاعبين من المغرب و3 من مالي ولاعب وحيد من غينيا. الرباعي: حمزة علاء، حسام عبد المجيد، أسامة فيصل، إبراهيم عادل كانوا ضمن التشكيل المثالي لبطولة أفريقيا تحت 23 عام. والثنائي إبراهيم عادل وحمزة علاء فازوا بجائزتي أفضل لاعب وأفضل حارس في البطولة على الترتيب. اندرلخت ضمن الأندية المهتمة بضم إبراهيم عادل. يعني إحدى الصحفيين المتخصصين في الانتقالات قال إن نادي اندرلخت البلجيكي ضمن الأندية المهتمة بضم إبراهيم عادل قائد منتخب مصر الأولمبي. وقال الحقيقة أن اندرلخت البلجيكي ونور ديشلاند الدنماركي من بين الأندية التي تحرص على ضم إبراهيم عادل بعد ما قدمه مع منتخب مصر في بطولة الأفريقية. كل التوفيق إن شاء الله لإبراهيم عادل في ده. الإسماعيلي بيستبعد ثنائي فريقه من قائمته لمباراة الداخلية. النادي الإسماعيلي أعلن معاقبة ثنائي فريقه محمد محسن وأحمد محسن بعد تركهما لمعسكر الفريق بالأمس والعودة عند 7 من صباح اليوم الأحد. النادي الإسماعيلي أشار عبر بيان رسمي صادر اليوم الأحد لأن الجهاز الفني لفريقه قرر استبعاد الثنائي من قائمة الفريق لمباراة الداخلية بجانب تغريم كل لاعب 100,000 جنيه. ويستعد فريق الإسماعيلي لمواجهة نظيره الداخلية 8:30 مساء غدا الاثنين ضمن منافسات الدوري. الإسماعيلي في المركز ال13 عنده 34 نقطة، والداخلية في المركز ال16 عنده 32 نقطة قبل جولتين من نهاية الدوري. لافيينا بيعلن تلقي عرضين أوروبيين للتعاقد مع علاء يحيى. نادي لافيينا أعلن عن تلقي عرضين أوروبيين للتعاقد مع لاعبه علاء يحيى خلال الفترة المقبلة. ولافيينا أشار إلى أنه قد تلقى عرض من فريق ميزو كوفيستي المجري لاستعارة يحيى لمدة 6 أشهر، كما تلقى عرض آخر من فريق في دوري الدرجة الثانية الأسباني للتعاقد معاه بشكل نهائي. العرضين جم بعد طلب الجهاز الفني لكلا الناديين بعد متابعة مباريات لافيينا والإحصائيات السنوية للاعب من إحدى شركات التحليل المجرية اللي تعاقد معها الفريق، واللي أثبتت أن علاء يحيى مؤهل للعب في أوروبا. شابوه الحقيقه لافيينا على السيستم اللي عاملاه، لانه يعني احدى الشركات بتحلل له هذا الكلام، فاثبتت مين اللي يقدر انه يطلع ويستمر في اوروبا عشان يبقى عندنا محترفين اخرين او محترف تاني زياده على المحترفين اللي موجودين. فشابوه الحقيقه نادي لافيينا والحاج محمود الاسيوطي والكابتن وائل حبيب اكيد طبعا. آخر خبر موجود معانا: رئيس كاف يعلن المسمى الجديد لدوري السوبر الإفريقي والانطلاق أكتوبر المقبل. باتريس موتسيبي رئيس الاتحاد الإفريقي لكرة القدم الكاف أعلن تغيير مسمى بطولة دوري السوبر الإفريقي إلى الدوري الإفريقي لكرة القدم، مشيرا إلى أن البطولة ستنطلق في أكتوبر المقبل. واستقر الاتحاد الإفريقي على مشاركة أندية الأهلي من مصر والترجي من تونس والوداد البيضاوي من المغرب وصن داونز من جنوب إفريقيا وسيمبا من تنزانيا وبترو أتلتيكو من أنجولا ومازيمبي من الكونغو وانيمبا من نيجيريا، واللي حل بدلا من فريق حورية كوناكري الغيني نظرا لعدم تحقيقه شروط ومعايير المشاركة. احنا لحد هنا بتنتهي اخبارنا، خلينا ناخد فاصل ونستقبل ضيفنا كابتن احمد مصطفى ونتكلم عن تجارب مهمة جدا. خليكم معنا اصدقاء الملاعب.
برحب بحضراتكم مرة تانية. ودايما المدربين اللي بتخرج تشتغل بره لو مفيش سبوت عليها من مصر أو من الإعلام المصري ما بنحسش بيها حتى لو هي محققة نجاحات. قناة النيل للرياضة دايما سباقة بهذا الموضوع من أول ما ابتدت من سنة 98، وهي دايما بتحاول تحط إيديها على الطيور المهاجرة بره وتشوف تجاربهم وتشوف ايه اللي ممكن من عندهم من خبرات ممكن تنتقل هنا او ننقلها هنا. علينا ان احنا نوصل ده للمسؤولين عن الرياضة بشكل عام، انه بنوريهم ان في ناس موجودة بره قدرت انها تحقق نجاحات وتستحق انها تبقى موجودة هنا تفيد الكرة المصرية. والله استجابوا كويس، ما استجابوش احنا عملنا اللي علينا ان احنا نوصل ده. خلوني ارحب بضيفي كابتن احمد مصطفى المدير الفني السابق زي ما قلت للانديه في قطر والانديه كتيره في السعوديه، وهتعرف على هذه التجربه منه. كابتن احمد اهلا بيك. اهلا بحضرتك، وانا بشكركم على الدعوه الجميله دي، وشرف لي التواجد في قناه النيل للرياضه وفي اصداء الملاعب بالتحديد، وشرف لي التواجد مع حضرتك، اعلاميه متميزه وكبيره. ربنا يخليك يا فندم. فعلا كنت سافرت قطر لمده 10 سنين بالتحديد في نادي المرخي القطري، ورجعت نادي سيدي سالم كان في الممتاز به، ونادي كفر الشيخ الحمد لله اشتغلت في نادي كفر الشيخ، وبعد كده رجعت للدوري السعودي السنه اللي فاتت في نادي الجوهره السعودي. يعني على قد ما بنقدر الحمد لله، يعني ايه بنحاول ان شاء الله. انا هرجع للاول كده. انت حضرتك كنت لاعب في نادي ايه في كفر الشيخ؟ انا كنت لاعب في نادي سيدي سالم، احد انديه الدرجه الثانيه، وزمالك إلين. بطلت كوره ولعبت واشتغلت في تدريب نادي سيدي سالم. كنت المدرب الوحيد اللي دخل نادي كفر الشيخ مش من ابناء النادي نفسه، عن طريق في عهد الراحل الله يرحمه الدكتور رفعت مصطفى شريف، اللي كان سبب رئيسي في التواجد في النادي الاستاذ ضياء العنماوي والباشمهندس عبد الحميد مصطفى بالتحديد، والكابتن مصطفى الزواوي. باشمهندس عبد الحميد مصطفى اللي هو دلوقتي رئيس نادي كفر الشيخ. صحيح. وطبعا كان بيدعمني في الوقت ده الراحل الله يرحمه الكابتن فؤاد الرفاعي، فؤاد الفقي، شيخنا واستاذنا ووالدنا. كان هو دايما اللي واقف في ظهري وبيدعمني وبيسندني لحد ما وصل بيا الحال. اشتغلت مع الكابتن ايهاب جلال في بدايه توليه شغله في كفر الشيخ. قبل ما اقطع كلامك، الكابتن فؤاد الرفاعي ده رئيس نادي بلطيم. الكابتن فؤاد الفقي لكن الرفاعي ده رئيس نادي بلطيم. رئيس نادي بلطيم، اشتغلت معاه برضه. صحيح. لا، من راجل من الناس الجميله. الحاج فؤاد الفقي الله يرحمه، ده يعتبر والدي، والحمد لله من الناس اللي دعموني كويس. بعد كده اشتغلت مع الكابتن علاء صابر، الكابتن ايهاب جلال، الكابتن جمال عبد العظيم، النادي الاهلي. طب ثواني، يعني حضرتك اول ما خرجت ما مرنتش سيدي سالم نفسه؟ خرجت على كفر سيدي سالم وبعدين رحت مرن نادي كفر الشيخ، وبعدين كفر الشيخ وسمنود وبسيون، والحمد لله انديه كتيره. انت حضرتك كنت مسمع قوي لدرجه انك تخش نادي كفر الشيخ كمدرب وانت مش من ابناء النادي. ايوه. الحمد لله. بس مسمع على مستوى محافظه كفر الشيخ. فقال لك نجيب احمد مصطفى، والحمد لله كان لي الشرف ان انا اتواجد في النادي ومدرب شباب، مدرب ناشئين، وبعد كده طلعت الفريق الاول مع الكابتن علاء صابر. بعد كده جابوني اشتغلت مع الكابتن ايهاب جلال. كابتن ايهاب جلال لما اشتغل في نادي كفر الشيخ ده كان امتى؟ كان تقريبا سنه 2000 2000 وكم 2006 تقريبا. بالتقريب كده. وقعد كام موسم؟ قعدت كام موسم؟ ما قعدش الكابتن ايهاب جلال اكتر من شهر او شهر ونص. بس. الكابتن ايهاب جلال فيه ميزه، ما بيحبش حد يتدخل في شغله. من الناس المحترمه جدا. وكان ايه يعني، هو كان دايما يتضايق مني في حاجه، دايما اقول له دي بتاعت ايه، دي ايه، دي ايه، دي ايه، يقول لي انت متعب لازم تسال. طبعا. فكان لي الشرف اني اشتغلت مع الكابتن ايهاب جلال. استفدت منه كتير في الفتره القصيره، لحد طبعا ما حصلت مشكله معينه ومشي من النادي. طبعا ما بحبش حد يتدخل في شغله، راجل دغري في شغله. ما استفدناش من الكابتن ايهاب جلال كتير. بعد كده رجع تاني في الفتره الثانيه، كنت انا سافرت سنه 2008، كنت رحت قطر. فحتى بعد ما مسك نادي الزمالك ببارك له، قلت له مبروك. قال لي انت سافرت خلاص. فالحمد لله يعني كان لي الشرف ان انا اشتغل مع الراجل بقيمه الكابتن ايهاب جلال والقيمه العلميه والخلقيه. بدات السفر الاول بقطر واستمريت فيها 10 سنوات متواصله. كان الكابتن دكتور ابراهيم البطل اخوي الكبير وحبيبي، كان مدرب حراس مرمى نادي المرخيه.
مع الكابتن محمد فايز والكابتن طارق محجوب. كابتن محمد فايز. فبعتوا هم رجعوا والكابتن مرام استمر، فعايزين مدرب صغير، مدرب براعم. رحت، قال لي تيجي؟ قلت له اجي، عايز اجرب السفر. فرحت النادي المرخيه القطري. كان رئيس النادي الوقت ده مبارك النعيمي، شخصيه برضو محترمه جدا. توكلنا، ده كان ده نادي الجيش على فكره، كان في الجيش ده في الوقت ده ارونا دنداني وبكاري كونيه، وكسبنا الجيش في سابقه الاولى من نوعها 4-1. فطبعا مبارك النعيمي الحمد لله يعني ايه، قال لي تعالى انت تطلع حدد لي اطلع اتفرج لي على ماتش الغرافه والاخويه. قلت له حاضر. انا بس عندي سؤال الحقيقه، حضرتك بتقولي قالوا عايز مدرب براعم. طب يعني انا بس عايزه اسال انه ازاي وانا بشتغل مدرب عام موجود هنا، بشتغل مع نادي كفر الشيخ او بمرن نادي مدير درجه اولى بالظبط. ازاي هطلع اسافر على مدرب براعم؟ ما دي برضو غريبه. بنبعت الشهادات بتاعتنا فبياخدونا هناك. ما هي دي بقى الحاجه اللي جايه، في ناس ما بتقبلهاش. ما انا هقول لحضرتك دي احنا طبعا شغالين. انا وصلت لحد كفر الشيخ وسمنود ممتاز بيها على فكره. الحمد لله بفضل الله يعني. فسافرت، انا مسافر مدرب، عندي معايا دورات، ومعايا دوره دوليه، ومعايا دوره دوليه في كذا، ودورات اتضح لي ان الدورات دي ورق للاسف. لما سافرنا بره وشفنا بقى بعينينا، فرئيس النادي ايه، هما بيبقى زي وظايف مدربين بره في قطر بالتحديد وفي الخليج، بيبقى دي درجه وظيفيه. فالمؤهل بتاعك، الشهاده معاك، الشهاده الاساسيه معاك كده متقدمه ماشي، بس كانت الشهادات كده الاول، ما كانش فيه لا سي ولا بي ولا الحاجات دي والرخص دي خالص. فاما طلعنا بره للاسف خيل الينا ان احنا مدربين. دخلنا على هنا بقى الحته يعني ايه، اتاهلنا من جديد قبل دورات السي، قبل الرخص التدريبيه اللي تقريبا بدات في 2010 تقريبا. في افريقيا بدات تقريبا 2010. لكن احنا طلعنا، انا طلعت على ما فيش، احنا كل اللي نعرفه ان احنا مدربين كوره ووصلنا وكويسين. بس للاسف اما شفنا الاجانب وشفنا الناس بتتعلم ازاي وبتشتغل ازاي، اتضح لنا ان احنا قدامنا كتير على ما نتطور. للحته اللي انا بقولها ايه، اللي ببطل كوره عندنا بنقول له تعالى امسك الفرقه الصغيره. للاسف المفروض اللي يمسك الفرقه الصغيره افضل مدربين. المفروض اللي يمسك الفرق الصغيره القيمه العلميه اللي هتاسس. صحيح. سليم. صحيح. فحضرتك ده بالنسبه لايه، للشغل. فمبارك النعيمي قال لي تعالى اتفرج لي على ماتش الغرافه والاخويه واعمل لي تقرير. انا ما كنتش فاهم المغزى بتاعه. رحت وعملت له التقرير، اتفضل، ولا كلمني. طب ايه رايك في الناشئين عندنا، عايزين نعمل حاجه جديده. قلت له نعمل اكاديميه. كانت الاكاديميه الاولى من نوعها على مستوى قطر بالكامل. حتى الكابتن احمد الطيب اشاد بيها في مباراه من المباريات سليم، وقال لك ان دي الاول مره في قطر بتعملوا اكاديميه 2022 عشان كاس العالم. كانت الرؤيه شو بتاعت الناس من 2008 بيفكروا في كاس العالم 2022، قبليه ب 12 سنه ناس بتخطط. ده التخطيط. فبعد اسبوعين لقيت مبارك النعيمي رئيس النادي عامل ايه، قال لي لا انت المساعد بتاع لويس اوبرتو اوزينيو برازيلي. لحد ما ايه اشتغلت في مشينا كويس. كنت نزلت، والدتي توفت الله يرحمها، فكان خسر ماتشين. اما رجعنا لعبنا الاخويه كسبت. الاخويه كسبتنا، بس كسبتنا 2-1، فالنتيجه في فرق. فقال لك لا يبقى احمد ايه كويس. فجينا في ماتش الجيش اللي هو النتيجه، الماتش اللي قبلها كان ماتش الشاحنيه. لظروف المدرب تعبان، خلاص انا اللي ماسك المباراه، ماسك التمرين وماسك المباراه، انا وكابتن ابراهيم البطل. كسبنا الشاحنيه 2-0. هنلاعب الجيش بعدها. الجيش كان كسبنا 7-1 في المباراه اللي ايه بتاع الدور اللي قبله. فجينا اشتغلنا، الاسبوع كابتن قال لي لا انت اللي ماسك المباراه. ماشي، توكلنا على الله وربنا سهل الحال. فربنا كان موفقنا في المباراه. كسبنا الجيش في سابقه الاولى من نوعها، والناس كلها عارفين يعني ايه الجيش في الوقت ده. 4-1
طبعا سكور كبير، سكور صعب. الناس استغربت، حتى مبارك النعيمي قال لك لا، الراجل ده اللي هيمسك مدير فني الفرقه، وهو اللي حتى جبت معايا محترفين من مصر، كان احمد زغلول لاعب السويس، كان عماد النمر لاعب الاهلي، يا شو ابراهيم زغلول بتاع حرس الحدود، ومشينا كويس والحمد لله. وكنت ماسك مشرف فني النادي بالكامل. جينا بعد كده الدورات، خدنا الدورات السي والحاجات دي. هناك في قطر بقى بيعيدوا تأهيل المدرب عشان يبني اللعيب. غير عندنا هنا مثلا في مصر، انت بتبطل كوره، ده اللي انا بتكلم فيه. حتى بنقول ايه المانع ان احنا يبقى لنا رؤيه في قطاع البراعم والناشئين لحد الفريق الاول؟ ايه المانع يبقى لنا رؤيه ودراسه معينه؟ وتقريبا اتعرض على اتحاد الكوره حاجه من هذا القبيل. هو قالوا ايه؟ اكيد هتتعامل بيها، لكن اللي انا اقصده يعني مثلا على سبيل المثال، انا عايز اشتغل على اعاده هيكله كره القدم في مصر. انا هعمل ايه؟ يقول لك مثلا احمد مصطفى بيتكلم في الموضوع ده، هو يعرف فيه حاجه؟ احنا اتعلمنا انا اتعلمت على فكره. فبناخد المميزات اللي كانت مثلا في دوريات الخليج اللي تتناسب مع امكانياتنا في مصر، والمميزات اللي في مصر. اهم عنصر عندك اللي هو العنصر البشري، لعيب الكوره. عندك المهاره وعندك اللعيب. حضرتك لما تيجي في ايدك الماده الخام، اللعيب نفسه، ده اول شيء اللي الدول كلها بتجنس وتعمله. لا، انت عندك جاهز ماشي. اما اجي اعمله، المدرب مؤهل لقياده لتعليم اللاعب الصغير غير مؤهل. اما تيجي حضرتك تبص للاعب النهارده، هل يفهم في تقنين الاحمال؟ لا، ما يفهمش في تقنين الاحمال. اما تيجي تقول للمدرب النهارده تعالى الوحده بتاعتك دي، انت شغال الشده بتاعتك عالي ولا متوسط ولا بسيط ولا ايه؟ ما يعرفش. اغلب المدربين ما يعرفوش. طب ما هو بياخدوا دورات تدريبيه دلوقتي. احنا بناخد دورات تدريبيه. هنا التخصص سعادتك بقى. هنا حضرتك بقى احنا قلنا ايه التخصص. انا خدت دوره تدريبيه افهم. يعني افهم بس مش عارف. خلي بالك، افهم يعني ايه. عندي المعلومه، لكن لما جت المغرب خدت رابع العالم بمحض الصدفه؟ لا طبعا بدراسه من قبل. هقول لحضرتك على بدراسه. المغرب خدت الرابع ازاي؟ اولا وثقوا في المدرب، قال لك المدرب بتاعنا خلاص كمل الوطني. المدرب الوطني هيكمل. اوكي. اللعيبه اللي هم معاه في منتخب المغرب عايشين في اوروبا ولا في افريقيا؟ عايشين في اوروبا، فمتمرسين على الحياه في اوروبا. والركراكي وليد طبعا خبراته كلها خارجيه. فوليد الركراكي عمل ايه؟ بدا يعيش اللاعب المغربي في الاطار الاوروبي اللي كان عايش فيه. هو اللاعب ما يعرفش حاجه عن افريقيا، ولو جبت منتخب المغرب في الدوريات في بطوله افريقيا هيخسر. المنتخب اللي صعد وخد رابع عالم في البطوله الافريقيه، فكر حضرتك مش هياخدها. ليه؟ لانه غير متمرس فيها. انا متمرس في افريقيا، مصر. انا اخد بطوله افريقيا، الاهلي ياخد بطوله افريقيا. خلاص، الاهلي يطلع على المستوى العالمي، يطلع ثالث عالم، رابع عالم، ثاني عالم، ماشي مفيش مشاكل. لكن منتخب مصر يطلع كاس العالم، يروح كاس العالم، هيدي على المستوى العالمي؟ لا. ليه؟ المحترفين بتوعك اقل. محترفين حضرتك، محترفين مصريين اقل من العدد. فالمنتخب المغربي اعتمد على دي، واعتمد على حاجتين اتنين احنا بنفتقدهم للاسف عندنا في مصر: مقنن الاحمال ومقنن ومحلل الاداء. شغل الاتنين دول مكمل لبعض. محلل الاداء بيقول له ايه؟ زود لي الحاجه الفلانيه عند اللاعب ده، محتاج كذا، ما يروحش يعملها. محلل الاداء يخلي مقنن الاحمال يعملها. تبص تلاقي اللاعب بيعمل التكوف بتاعه في المباراه، بسم الله ما شاء الله، فوق، بسم الله ما شاء الله، سليم. ايه اللي خليه يعمل كده؟ الشغل اللي واخده. الشغل الفني ده اخر حاجه خالص. الشغل الفني هيعمل طول ما اللاعب بسم الله ما شاء الله واقف على رجله كويس وبيدي. زي مثلا لما نيجي لمنتخب المغرب امبارح مع منتخب مصر بنبارك طبعا. طب عشان احنا عمالين بنتشعب في كذا حاجه، بس انا عايزه انا عايزه اركز في حاجه. اتفضل. انه حضرتك لما خدت الفتره دي في قطر، هو ده اللي خدته من قطر ولا من السعوديه؟ لما لا، اتعلمته من قطر.
ده اللي انا اتعلمته من اتعلمت ازاي اربي، لان انا كنت مشرف، انا اشتغلت فريق اول، مدير فني الفريق الاول على فكره، واشتغلت مساعد لمدرب الفريق الاول قبلها، واشتغلت مشرف فني النادي كله بعد كده. ايوه سليم. فمشرف فني النادي ده زي مدير فني قطاع الناشئين عندنا، بيبقى ملم بكل شيء. طب احنا كانت ايه بقى هناك؟ بنعمل ايه؟ المدرب الفئات السنيه، عندي مدرب 12 13 سنه و15 و17 وهكذا لحد الشباب. بيجي النهارده عندنا ورش عمل في اللجنه الفنيه تبع الاتحاد الكوره، نروح ناخد اللي هي بقى السيمينارات او ورش العمل. ينزل احمد مصطفى يعمل ايه؟ تعمل لي التدريب الفلاني، بقى في ايه؟ نقل خبرات، اجنبي، مصري، مغربي، تونسي، جزائري، من جميع الجنسيات. تخيلي بقى حضرتك اما بنستفيد من بعض، احنا بنستفيد ازاي؟ انا ما بيقولكش تعالى ويجي يجيب لك محاضر دولي ويقول لك اتفضل اسمع. يعلم المدرب، ثقف المدرب. المدرب بيجي ينقل الخبره اللي اتعلمها لمين؟ للولد الصغير اللي عنده. ماشي. يقول لك النهارده بقت في قطر او في السعوديه بالتحديد، قطر بالتحديد كمان، في حاجه جديده النهارده في الكوره، يقول لك ما عدتش تمرن اللعيب، ما تمرنش اللعيب. طب اعمل ايه؟ ايوه، قال لك مرن عقله، مرن عقل اللعيب اللي هو الشغل الذهني. ازاي اخلي اللعيب الكوره ده ما اقولوش ايه، ما وقفش اتنين قصاد بعض كده اقول له ايه باص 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 وخلاص، لا، انا عايز دماغه اللي تشتغل، عشان خاطر ما يجيش المنتخبات تلعب وهي صغيره تفشل، لا، والولد ما يتطورش الا بعد ال 25 سنه، ما هو ما شافش، لان المدرب اللي بمرنه للاسف في الفئات السنيه غير جيد وغير مؤهل. طب انا اما قلنا مثلا نعمل حاجات زي كده في مصر هنا، قلنا مثلا ممكن نفعل دور المدير الفني بتاع اتحاد الكوره. انا عندي كم مدرب هنا في مصر حضرتك اجنبي؟ 7. ماشي. في الانديه. ايوه، بالفريق المنتخب الاول، المنتخبات. نعم، لا 2. المنتخب الاول والمنتخب الاولمبي. المنتخب الاولمبي، وعندي الاهلي والزمالك وعندي بيراميدز وعندي سليم. هل انت فكرت تستفيد بالناس دي؟ لا. انت كاتحاد كوره اعمل ايه؟ عندي مدير فني للاتحاد الدكتور محمد علي، محاضرات يعني، راجل اكاديمي. لازم طبعا حضرتك احنا بنستهزأ بكلمه محاضرات. ليه انت كبير على التثقيف؟ ليه انت كبير على التعليم؟ انا مش كبير، ما تكبرش، انا اتعلم. اللي هيديني مين؟ الدكتور جمال محمد علي، عميد كليه تربيه رياضيه كذا وكذا وكذا وكذا، وراجل كذا وكذا، ومدرب كذا، راجل اكاديمي وراجل فني، لعب كوره ودرب، وراجل اكاديمي. اتعلم منه؟ اتعلم منه، يديني. طب انا عندي بقى، بننزل بقى بالمدير فني الاتحاد اهو، عندنا حاجه اسمها مديرين فنيين المنطقه. انت بتقبض وخلاص، بتعمل ايه؟ ما بتعملش حاجه، ما بيتابعش. ايه المانع ان انا اجيبه كل اسبوعين القاهره واقول له اقعد، عندك سيمينار، عندك مناقشه، عندك ورشه عمل، عملي ونظري الاثنين. يستفيد من مين حضرتك؟ بيستفيد من المدير الفني الاجنبي اللي موجود في وقت فراغه. سليم. بصور له شغل المدير الفني اللي عندي، بصوره واقول له اتفضل اشتغل اتعلم. انا لازم اطور المدير بتاعي، اثقفه ازاي؟ مش اجيب له بقى 2 3 من بره مثلا خبراء واقول له تعال عندنا ورش عمل كذا، يبقى انا ثقفت المدير الفني الايه بتاع المنطقه الاول. طيب مديرين الفنيين المناطق هيعملوا ايه؟ بيعمل ورش عمل لمدربين الانديه او للمدير الفني بتاع القطاع في النادي كله، وهنا لازم يكون معين من قبل الاتحاد الكوره. ايه المانع ان انا مدي ايدي في الانديه وادعمها واساعدها؟ ما فيش مشاكل، او اساعدها حتى بالتثقيف. ما انا هساعدها بشكل علمي سليم. يعني، اهلا بالمساعده طبعا. صحيح. الله يفتح عليك. ماشي. فحضرتك انا كده عملت ايه؟ يبقى انا بدات اطور اهم عنصر في المنظومه اللي هو المدرب. فاقد الشيء لا يعطيه. انا مش مثقف، مش هعرف امرن اللعيب بتاعي. ده بالنسبه مثلا لدي. طيب انا عندي دوري المناطق، كل مثلا بتلعب في منطقه الجيزه، مين البطل؟ الزمالك. مين مدير الفني اللي بتاع الفرقه؟ سين من الناس. بقى اخده اعمله ايه؟ مدير فني المنطقه، مدير فني الايه؟ المنتخب بتاع المنطقه. خلي بال حضرتك من السلسله دي هتمشي ازاي. يبقى انا عملت مدير فني للمنتخب بتاع المنطقه، منتخب المنطقه،
بعد ما اعمل مدير فني منتخب المنطقه بيلعبوا مناطق، منطقه الغربيه مع الجيزه مع كفر الشيخ مع كسب مين؟ كسب مدير فني منطقه الغربيه. بجيبه اعمله مدير فني القطاع. شوفي بقى هنا اهو، بجيبه اعمله مدير فني القطاع. انا بعمل مدرب، باخلق مدرب وبصنعه على ايه؟ انا اللي بصنعه. بعد ما عملت مدرب نادي، عملت مدرب منتخب منطقه، عملت مدرب ايه؟ منتخب قطاع. منتخب القطاع ده حضرتك بيعمل ايه؟ انا مدير فني منتخب القطاع، مين المساعد بتاعي اللي واخد المركز الثاني؟ مين المدرب الحراس؟ كذا، وماشي. عملت الفرقه، جمعت من هنا ومن هنا ومن هنا، اصبح الولد بتاع مدير فني القطاع قطاع بحري مثلا. قطاع بحري في مين؟ مثلا في الغربيه والبحيره وكفر الشيخ ومطروح مثلا اربع مناطق مثلا. تخيلي حضرتك ان الولاد، انت معاك 30 واحد خلاصه بحري، معاك خلاصه بحري، ماشي، 40 واحد، 40 لاعب في كل فئه. ال 40 لعيب ده هم عارفين بعض من سن 13 سنه لحد سن 20 سنه. بيكمل بعد كده بعمل ايه؟ بطوله القطاعات. بجيب بقى ايه؟ قطاع قطاع بحري مع قطاع الصعيد مع قطاع القناه مع قطاع كذا مع القاهره. الخمس قطاعات اللي عندي او الست قطاعات اللي عندي، يبقى انا عملت فيهم ايه؟ مين اللي كسب؟ قطاع القاهره مثلا. مين المدير الفني؟ سين من الناس، كابتن فلان هو اللي كسب، بقى هو مدير فني الايه؟ منتخب القطاعات. اللي فوق منه على طول مباشره مدير فني المنتخب المصري. يبقى انا جبتها من فوق، انا طالع لها من تحت، من اول مدرب نادي، مدير فني النادي، مدير فني الايه؟ المنطقه، مدير فني القطاع، مدير فني القطاعات بالكامل. على طول اخر واحد فيه مين؟ مدير فني الايه؟ المنتخب. بعد المدير فني المنتخب المدير الفني الوطني اللي هو بتاع المدير الفني الدكتور جمال محمد علي. ماشي، سلسله وماشيه بنظام ومنظومه محترمه. كانوا بيعملوا كده في قطر طبعا. والسعوديه؟ لا مش بيعمل كده في قطر. احنا اتفقنا حضرتك بناخد الكويس هنا وهنا ونركبه على بعضه. تمام، سليم. اما تيجي حضرتك انت اما تجيبي مدرب وتقول له انت مسكت مدير فني قطاع، الولد اللي في منتخب القطاع ده اهو قاعد معاكي بقاله كام سنه؟ من 13 ل 20، 7 سنين لابس تيشيرت اسمه تيشيرت المنتخب بتاع منتخب مصر. سليم. بتاخد القطاع ده بتاخد منه كام لعيب اصلا منتخب مصر؟ 2 3 4 من كل قطاع. لكن في قطر بيعمل ايه؟ بياخد اللعيبه المميزه بيحطهم في سباير، وسباير توديهم على بره، تسفر بره. النهارده في السعوديه عامله حاجه جديده مناظره ليها. ايه هي؟ بياخد حاجه اسمها ابتعاث. يعني ايه؟ يعني اخد اللعيب المميز في نادي كذا، نادي مثلا الهلال، نادي التعاون، نادي كذا، يطلع بالامر، بيروح بره يدرس ويتمرن، عايش حياه كريمه ومحترمه، ويرجع مؤهل اوروبيا بقى، اللعب تم تأهيله في الاوروبي. اوروبا بالظبط حضرتك. ماشي. يبقى انا اما جيت ساعدت بالايه؟ بالمنظومه العلميه. طب احنا ننفذ ده ازاي في مصر؟ مش هينتنفذ غير بالشكل اللي قلت لحضرتك لانه عليه. انت حضرتك دلوقتي جيت قلت المميز في نادي كذا هناخده ونطلعه. اتفضل. هل هنا النادي هيقبل ان هو جاب حد ابتعاث ومرنه يعني ان احنا نعمل ده هنا؟ حضرتك هتعملي الابتعاث ولا هتعملي فكره المنتخبات؟ لا، بتكلم على الابتعاث. الابتعاث يطلع، ده يتمنى، ده النادي اللي المفروض النادي اللي يتاخد من عنده ولد بأديله قيمته. يعني هو ده بتكلم فيه، ان الانديه عندنا هنا تهتم بالدوري والكاس اكتر من انها تطلع لعيب يفيد منتخب مصر. ده في الانديه اللي هي ايه، احنا معلش احنا كلنا اتجهنا خلاص الاتجاه الايه؟ الاستثماري. دخلنا في الاتجاه الاستثماري. بس لما اخد من عندك لعيب صغير، انا ما باخدش لعيب كبير على فكره، فمش لعيب بطوله، مش هيبقى مؤثر يعني. بالله يفتح عليك. فانا باخد اللعيب الصغير عشان اربيه كده، ممكن يسيبهولك ما عندوش مشكله فيه. بالظبط كده. وبديكي انا ايه، بقول لك ايه، مكافاه ان انت طلعتي لي ولد كويس. زي ما بيجي مثلا المفروض، لا وغير المكافاه، ما انا هحط في عقده انه كل ما هيتنقل من مكان لمكان هياخد فلوس زي ما المقاولين بتاخد فلوس من محمد صلاح. ده حضرتك انت بتتكلمي على حته ايه؟ على حته التعاقد. اللاعب ما هو اللاعب ليه عقده مع ناديه، بالظبط، مفيش مشاكل. بالظبط. لكن
انا فالنادي بتكلم هيستفاد. ايه؟ انا بقول له هات لي مثلا احمد وخد ايه مكافئتك اهي السنه دي مثلا. استمر معايا احمد على طول، خلاص ما فيش مشاكل، انا مستمر. طول ما انا مستمر النادي بتاعي مبسوط، ما فيش مشاكل خالص. النادي هيطلع غيره وغيره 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 وغيره. ما هو الاستثمار في الانديه ازاي؟ استثمار العقول مش استثمار الفلوس. ده معلومه لحضرتك. طب هيخليني اسال حضرتك وانت بتتكلم على الاستثمار، هل دوري الدرجه الثانيه ان احنا نحوله الى 20 نادي؟ لغايه دلوقتي مش عارفه هيلعبوا كام اسبوع دول ال 20 نادي دول مع بعض، هيلعبوا طول السنه ولا هيلعبوا ازاي؟ واحنا كنا لسه بنشوف الانديه عامله ازاي يعني ما بين بحري والصعيد والقاهره، ان احنا نحوله الى دوري المحترفين دلوقتي والتاني بقى 3 مجموعات. هل ده هيبقى مفيد ماديا ومفيد لمنظومه كره القدم؟ هقول لحضرتك على حاجه، احنا ما عملناش حاجه جديده بالمناسبه، بس عشان نكونوا الامور واضحه. يعني في 2003 2004 كان الدوري اللي تحت الممتاز كان اسمه الممتاز ب، درجه واحده، مجموعه واحده. والناس لو تفتكر كان اياميها في مشكله، يوميها مشكله بين طنطا وسوهاج على اللي مين يصعد. فجت من هنا الفكره بتاعت ال3 مجاميع ومجموعه للصعيد، وزي ما احنا ماشيين كده لحد النهارده. خلاص. وكنت احد المقترحات الحمد لله بفضل الله مشارك بيها. لكن حضرتك لما تيجي تقولي ايه احنا عملنا دوري المحترفين، انا عايز بس يعني ايه، احنا كده نفس التيبيكال اللي بيحصل في السعوديه عندنا في ترتيب المجموعات، وبنفس الاعداد تقريبا. يعني الدوري الدرجه الاولى بيسموه عندهم هو دوري روشن تقريبا، ودوري يلو اللي هو الدرجه الثانيه اللي هو الرديف عندنا، وبعد كده الدرجه الثالثه. بس دي مسميات، احنا بس عشان ما تختلفش عنها المسميات، ومسموم عندنا بقى 5 درجات: الدوري الممتاز، الدرجه الثانيه، الدرجه الثالثه، الدرجه الرابعه، الدرجه الخامسه. سمي زي ما تسمي حضرتك، انا مش مختلف معاك. نيجي بقى للانديه. انت عملت ال 20 نادي هيلعب 38 مباراه. خلاص. ال 20 نادي هيلعب 38 مباراه غير مباراه كاس مصر. هيلعب مباراتين 3 مباريات مش مشكله. خلاص. اما يلعب 38 مباراه اتحاد الكره هيدعم معاه او كده هتدعم معاه، ماشي مفيش مشاكل خالص. الدور والباقي على رؤساء الانديه. المشكله مش في على فكره مش في اتحاد الكوره، مش في المشكله في رئيس النادي. انا ايه حضرتك لو سالت حضرتك سؤال، ايه اللي خلى رؤساء الانديه الاستثماريه هم اللي ناجحين؟ ايه الحكمه؟ ما حدش سال نفسه السؤال ده. بيدفع من جيبه وخايف على فلوسه. بالبلدي هدفع 1,000,000 جنيه عايزهم 1,500,000، اجيبهم ازاي؟ نفس الانديه الشعبيه، ما حدش، بس الانديه الشعبيه للاسف فقيره ذهنيا وليست ماديا، اداريا وليست ذهنيا. الناس ما بتعرفش تدير. بمجرد ما نجح من الجمعيه العموميه بيعنده بعض. طب ما تطلع فلوس وتدفع، طب ما تجيبه وتستثمر. قطاع الناشئين اللي انت طلعت فيه، انت عندك ثروه تحت كده اسمها قطاع ناشئين، ثروه قوميه. الانديه الشعبيه فيها مليانه خير، بس للاسف المشكله في العقول اللي بتدير، العقليات اللي بتدير. ما هو العقليه اللي بتدير دي، لو احنا قلنا حضرتك انه حد هيطلع داخل الانتخابات وهو ما هواش رجل اعمال، مش عارف ينمي الموارد اللي موجوده، مش كده؟ فبيجي يقول عايز ايه؟ طب انا عايز اللي هيجي لي من اتحاد الكوره، ما بدناش الدعم، طب انا عايز الدعم اللي موجود من الوزاره، وبيمشي على هذا الاساس. لو جه كرجل اعمال بيبقى زي ما حضرتك بتقول كده، طلع فلوس وهو خايف على فلوسه، فلازم عشان كده أرجعها. لازم. ايوه حضرتك هنا بقى، ايوه لازم اعمل ايه؟ اعيد النظره للانديه الشعبيه. ما احنا بقى عمالين ننادي ان الانديه الاستثماريه او انديه الشركات هي اللي تبتدي تاخد نادي من الانديه الشعبيه وتدعمه وتاخد اسمه، فبقى لها جماهير حتى تتفرج عليها. ماشي. وفي نفس الوقت هي بتدعم هذا النادي او هي موجوده جواه. فاحنا كده بنساعد النادي الشعبي وبنخلي للنادي الشركات. طب ما تعمل لي الاسهل حضرتك. ايه الاسهل ايه؟ انا هجيب استاذه سماح اقول لك تعالي معلش حضرتك مرتاحه ماديا، سيده اعمال فاضله، تعالي خدي نادي كفر الشيخ. طب ايه اللي يعني انا نادي كفر الشيخ، مين اللي بيأمر وينهى بنادي كفر الشيخ؟ رئيس مجلس الاداره. مين اللي بيدير؟ مجلس الاداره. انا قلت كلمه يمكن تم يعني اعترض عليا فيها،
اللي هي ايه المانع ان انا اجيب مجالس الادارات المدنيه الشعبيه بالتعيين؟ لا بلاش بالتعيين يا سيدي عشان ما ازعلكش. هتخش الانتخابات، تدخل انتخاباتك كل قايمه معاها راجل مستثمر قبل ما تخش. القايمه بتاعتك داخل كام؟ 9 اعضاء، يبقوا 10. ال10 اعضاء قبل ما تدخل بتعمل المستثمر، هتعاقد مع اللعيبه، بتقدم حاجه اسمها بقى زي ما بيحصل في دول الخليج كده. اقدم دراسه جدوى، بتعاقد مع 10 لعيبه. ال10 لعيبه الواحد بمليون جنيه، ال10 ب10 مليون جنيه. بقدم ميزانيتي علشان ما تدينش النادي. بقدم ميزانيتي من خلال راجل الاعمال اللي معايا، اللي انا داخل بيه من بره قبل ما اخش انتخابات. اللي انا داخل انا رئيس وهو موجود معايا عضو، ولا داخل بيه ازاي؟ داخل معاكي زيه زي، انت عارفه حضرتك مراجع الحسابات ولا راعي؟ عارفه المراجع بتاع الحسابات؟ ايوه بيبقى في الانتخابات على فكره. ما خليني اقول لحضرتك انه اتفضل. بالبلدي كده، بلغتنا لغه المصريين، المركب اللي فيها رئيسين تغرق. مش كده؟ ده انا ببعدك عن بس انا ممكن نعمل حاجه تانية بقى، خش بشركه استثماريه موجوده بتدير الكره. ما هي بتدير فريق الكره، المفروض عشان نخش في الاحتراف بقى. بالظبط. ده في ناس موجودين في الدوري الممتاز ما عندهاش هذه الشركات. مش عايزين نقولوا ما تسيبوا الانديه للشركات. لا، ما هي شركه جايه تدير كره القدم، بس احنا بنجيبها بطريقه بطريقه بالراحه كده، عشان ما يقولكش انت لا هو الراجل اللي بره ده هو اللي هيدير النادي. هو اللي هيدير النادي، هو يدفع فلوس. مش النادي كله، هي بتدير كره القدم. كره القدم بس الله يفتح عليك. النادي كله موجود عند مجلس الاداره، يعمل اللي هو عايزه. عندك اعمل النشاط الاجتماعي والنشاط كل هو رئيس مجلس الاداره بيبقى شايف ان الكره هي اللي بتبرزه في انه يقدر يرشح نفسه مره تانية. ما هو للاسف فبالتالي بيبتدي يبقى في حاله عند مع الشركه اللي موجوده. لا انتوا هتجيبوا فلان، لا انا مش عايز فلان، لا انا فلان ده ما يخشش النادي طول ما انا موجود. اللي هي دي هذه المشكله. احنا عايزين نحل هذه المشكله، هي دي بقى ما تنحلش لان احنا بشر. ما فيش الاصرار على النفس للاسف يعني. فهتفضل الحته دي لحد ما نؤمن بشيء واحد، ان المركب دي لازم تمشي. مين يقود المركب مش مشكله، اللي هي انكار الذات، اللي هي مصلحه المكان. يقول لك انا عندي في نادي كفر الشيخ مثلا، اصل احنا ما صعدناش دوري المحترفين. ما انت ما صعدتش دوري المحترفين، قال لك اصل الفرقه دي بتثبت لدي. طب انت ما كسبتهاش ليه؟ بكل بساطه مفيش مشاكل. لكن كان عندك استقرار، كان عندك استقرار فني، ما سبتوش ليه؟ الاستقرار الفني شغال زي ما هو، مفيش مشاكل. لكن للاسف احنا لو من وقت للتاني مين اللي بيدير ما تعرفيش. فاي نادي شعبي، مش لا الانديه الشعبيه بالتحديد، انزلي حضرتك في اي مكان شعبي، ما كانش منظومه محترمه كده وكويسه وبيديرها المال، بلاش الاشخاص. انت عارف حضرتك ان في بعض انديه الشركات بيبقى رئيس مجلس اداره الشركه حد ورئيس النادي حد تاني. طبيعي. فتلاقي حاله من العند من رئيس مجلس اداره الشركه مش عايز يديهم ال 2% المخصصين دايما. فتلاقي رئيس النادي احد انديه الغربيه، مش احد، ده كتير. ما انا بقول كتير، ده هم جولي هنا كذا حد مشكله. في حضرتك كده انا مش عايزه اقول الاسامي، يقول لا انا مش مدي للكوره، مش هدي للكوره بالظبط كده. فتلاقي في عنده مشكله كبيره جدا لغايه ما تروح مدته، وبعدين يبقى هو كرئيس شركه هو رئيس النادي. هقول لحضرتك على حاجه، يعني مثلا مثلا على سبيل المثال نادي غزل المحل، عشان نبقى بعيد عن الناس يعني. نادي غزل المحل انا عايز استثمر فيه، بجيب المستثمر بقول له تعالى اتفضل، هديك الملعب ده اهو ببلاش. قولي له كده، انا اقول له هديك الملعب ببلاش. سليم. لما تدي له الملعب ببلاش هو هيعمل ايه؟ هيجيب جهاز فني وهيجيب لعيبه وهيصرف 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 وهيصرف. لما تيجي تعمل، بتتفق بقى فيما بعد، بتبيع لعيب فلان انا باخد نسبه، مش عارف عملت ايه باخد نسبتي. لو حضرتك جبت واشتغلت على هذا الاساس ما بين الانديه الشركيه وانديه الشعبيه وانديه الشركات، هتكسب. لو مشينا بالطريقه دي ممكن تنجح. ممكن. ليه؟ لانه اللي هو يعني خلينا نبقى صريحين، الرئيس النادي عايز الشو بتاعه، عايز الشو يبقى ليه. يعني يتقال هو عمل لنا كذا في الكوره، وهي برضو يعني وبرضو لو الهجوم هيبقى عليه. للاسف هي كده. وهي للاسف هي كده. ما هو عشان هي بيشوفوها انتخابيا. انتخابيا لازم يعمل كده للاسف. والجمعيات العموميه فيها العصبيه القبليه شويه. طبعا للاسف. كل السيطره على مسيطر على الجمعيه العموميه. هنجح بالظبط، مفيش مشاكل بالظبط. لكن عشان برضو نرجع لمرجوع حته، لكن احنا عندنا حاجه تانية ناجحه الحقيقه. المهندس خضر ابراهيم
هو كرجل اعمال الراجل ده وجي تولى بالانتخاب نادي ديكرنس، فبدا يعمل جزء من تنميه الموارد، بدا يحاول يعمل اذاعه مباريات ويحط اعلانات لنفسه، بدا ياخد فلوس اكتر من اللي بيدفعها الحقيقه في اذاعه المباريات. استثمر وبالتالي باع لعيبه بانت على الشاشه، باع لعيبه بسعر كبير لما بدات تبان. فهو حضرتك بتتكلمي على هو المهندس خضر. خلاص عمل ده. فرج عامر صحيح مع نادي سموحه، صرح كبير ما شاء الله. منين؟ من النادي نفسه. عرفت ان حضرتك الانديه الشعبيه كنز للي طبعًا. يديره طبعا كويس طبعا، العقليه المحترمه. انما ان احنا نهملها تماما او نسيبها دي بالزبط. صعبه قوي. لكن عندك هنا نيجي لدوري المحترفين، هو على المستوى الفني هيضيف للكره المصريه اذا تم تدعيم الانديه بصوره جيده. انا اكتر حاجه عجباني الحقيقه ان في القسم الثاني ب في 3 مجموعات، في مجموعه 17 فريق انديه شعبيه، ومجموعه 20 فريق انديه شعبيه، ومجموعه 19 فريق انديه شركات. هو عملنا كده فصل بين انديه الشركات وبين الانديه الشعبيه. تمام. والمفروض ان في 6 هيطلعوا بدل ال6 اللي هينزلوا من فوق من المحترفين، في 6 هيطلعوا. ففي هنا الاول والثاني المحترفين دي عندك 4 شعبيين قصاد 2 شركات، فدي ميزه كبيره الحقيقه. هي دي من ضمن الحاجات فعلا عشان نقول دايما ندعم الحاجه كويسه. اول حاجه اتعملت حته هبوط 6 انديه من دوري المحترفين زي ما هنسميه بقى، دي اولا حافظت على سمعه الدوري، حافظت على يعني ما فيش بيع مباريات، ما فيش تفويت، ما في صراع من اول يوم لحد اخر يوم زي السنه دي كده. السنه دي ايه اللي خلى الدوريات ما في لحد اخر اسبوع ما فيش حسم. الدوري الممتاز لم يحسم، الممتاز به لم يحسم لحد اخر لحظه. سليم. من شكل الدوري الصعود كتير والهبوط كتير. حته 6 انديه دي كده بس. حته معلش اجيب واحد من ثالثه العبوا دوري ممتاز طيب صعبة. عشان اوضحها برضو للناس، معلش. الثالث في المجموعه اللي موجوده المحترفين ال20، في 3 موجودين هنا هيصعدوا دوري ممتاز ألف بدل ال3 اللي نازلين، فبيصعدوا الاول وبيصعدوا الثاني وبياخدوا الثالث، يقولوا لا هنجيب لك بقى من الممتاز القسم الثاني ب اللي هم ال3 مجموعات اللي تحت، هنجيب لك ال3 الاوائل دول تلعب معاهم دوره رباعيه اذا كان انت تطلع او حد يطلع منهم. هيكسبهم. طيب اللي موجود في المركز الثالث ده في الممتاز ألف ده ممكن يبقى صارف فوق ال50 مليون، واللي موجود تحت في القسم الثاني ب ممكن يبقى صارف 10 مليون. اسويه بيه ازاي؟ حضرتك في مشكله. طب ما تصعدوا ثالث وخلاص. انت ما تصعد ثالث من الممتاز بيه وخلاص من المحترفين، مفيش مشاكل. ما هو هيصعد. اصل انا لو انا في المحترفين ثالث، لو ما كسبتش اللي طالع من الدرجه الثالثه معلش بقى عليه العوض. صحيح. معلش يعني. صحيح. صح. انا قلت كده برضو، قلت هو كده هيكسب اللي موجود في الدرجه الثالثه، بس هو انت يعني ده أنا عندي ليه عملت فيه كده؟ ممكن يكون هو في نهايه الموسم عنده مشكله حصلت في لعيبه، عنده حد عنده اصابات، عنده اي حاجه دروب هتحصل له مشكله. طب هو انت خليته صرف فوق ال50 مليون. لا هي بره، هي في الخليج تمت ازاي حضرتك؟ بيطلع مثلا ايه من تحت الاول والثاني، او الاول بيصعد على طول. في قطر كانت عشان العدد الانديه شويه كان بيصعد الاول على طول دايركت للدوري المحترفين. الاخير هبط. اللي قبل الاخير بيلعب مع المركز الثاني على اللي يصعد دوري المحترفين الثاني. يعني مثلا على سبيل المثال الغرافه مثلا واخد قبل الاخير، اللي تحت مثلا الشمال هبط خلاص ماشي. اللي طالع من تحت ام صلال صعدت، اللي بعدها المرخيه، يبقى المرخيه يلاعب مين؟ يلاعب الغرافه على اللي يصعد دوري المحترفين. دي جايزه شويه. هم عاملينها كده. اما بقى المركز الثاني مقبوله شويه. مقبوله بالظبط. طيب انا اتكلمت كده مع حضرتك عن يعني تجربه قطر والسعوديه واللي ممكن نستفاده في التطوير الكره، وعن النظام في المركز في القسم الثاني. بس عندي حاجه مهمه جدا عايزه اتكلم فيها، بما ان حضرتك حطيت ايديك في الناشئين. اتفضل. في مشكله كبيره موجوده في هذه الفتره، انه بيجي نادي احد الانديه، كابتن احمد مصطفى بيملك نادي، فهو مركز في الفريق الاول اللي موجود عنده، ايا كان بقى بيلعب في ب، بيلعب في الف، بيلعب في اي حاجه.
فمش فاضي يبص على قطاع الناشئين، فيعمل ايه؟ ياخده ويديه لواحد مستثمر، هذا المستثمر دمار يديله، الكره المصريه. صح؟ هذا المستثمر يجي يقوم يقول لحضرتك ايه كرئيس نادي؟ طب انا هديك 10 مليون في السنه فيهم. طب هو هيلم ازاي ال 10 مليون؟ هقول لحضرتك هيلمهم عن طريق ان اي حد هنا حد تاني موجود عنده ابنه تخين ملوش في الكوره، بس هو نفسه يشوفه محمد صلاح. ازاي؟ مش عارف، بس هو هيعمله محمد صلاح، فيقرر ان هو عايز يجي يأيده، فيقوم المستثمر ده قايل له طب هات 10,000 جنيه وانا أيدهولك، ويتأيد الولد قصاد ان في واحد تاني عنده مهارات في نفس السن ومحترم ويقدر يلعب بس ما يقدرش يدفع. هقول لحضرتك على حاجه. احل المشكله دي ازاي؟ اتحاد الكوره لازم اتحاد الكوره يتدخل. هيتدخل ازاي؟ يتدخل ازاي؟ ممنوع او الشباب والرياضه، الوزاره ممنوع التحصيل من اي لاعب كره نهائي. اولا في مشكلتين. مين اللي هيقول ان هو متحصل؟ انت حضرتك اب وعندك ولد وعايز تلعبه، هروح اشتكي انا واقول؟ اصل الموضوع ده هيدمر الكره عندنا في مصر. هقول لك ليه. بص حضرتك، بالنسبه لقطاع، في يقول لك ايه احنا عندنا مثلا ايه، ده قطاع المنافسه وده الاستثمار. خلاص، انا بس الولد اللي بيجي عندي بيدفع 15,000 ويلعب، وللاسف في انديه كبيره بتعمل كده. ماشي، ما هو مش لاقي يصرف، بيضطر يعمل ايه؟ انا مش لاقي اصرف بالزبط. فبعمل ايه؟ فبروح اعمل قطاع المنافسه ومعاه قطاع الاستثمار. يا ريت بيعمل كده. لا ماشي، ده هو عنده 25 لاعب، يقول لك هجيب 15 منهم بالفلوس و10 مهارة. كده عشان بس لا انا بقول بمنتهى الصراحه لان هي يعني هي فعلا كده، يقول لك عشان اعرف اصرف على المباراه الواحده بياخد من الولد مثلا 15-20 ألف جنيه. ما ده كل سن وليه تسعيره، كل سن. النهارده انا طالع مثلا مباراه في الحته الفلانيه، طب انا هجيب كذا واعمل كذا واعمل كذا واعمل كذا، يدفع ثمن المباراه، يدفع. ولي الامر مش عارف، مفكر ان ابنه بين يوم وليله بقى محمد صلاح. مشكله، دي مشكله فعلا عندنا. محمد صلاح اصبح ايقونه، ربنا يحميه يا رب ويسترها معاه، ونلاقي عندنا مليون محمد صلاح، بس مش بالاسلوب ده. صحيح. الاسلوب يعني لعيب الكوره، احنا اتعودنا ان لعيبه الكوره الفقرانيين. مارادونا ما كانش لاقي ياكل، بيليه نفس القصه. احسن لعيبه في مصر مستواهم المادي للاسف كان ضئيل، كان ضئيل جدا. فالكوره غالبا للي ما معهوش ياكل. بس اخد منه فلوس ازاي واعمل ايه؟ تستثمر في حاجه تانية. كبر الولد ده وعلمه كويس، ولما يكبر بيعه، مفيش مشاكل. اللي هي الحته اللي انا كنت بقول عليها ايه، بقول يا ريت نرجع في القرار بتاعنا تاني، اللي هو انتقال اللعيب اقل من 18 سنه. ليه؟ لان بينزل الانديه الكبيره بتاخد الولد ابن نادي كفر الشيخ اللي عنده 12 سنه او 13 سنه موهوب، باخده انا اوديه الاهلي. خلاص، عندك منه 30-40 واحد، ما تسيبه لكفر الشيخ لحد ما يبقى عنده 17-18 سنه، ابيعه لك انا ب 100,000 ب 200,000 ب 300,000، انا اقدر اصرف على اللي بعده. يا ريت اتمنى من الساده المسؤولين في اتحاد الكوره يرجعوا في الحته دي تاني، لان كانت موجوده واتشالت سليم، اتلغت. اتمنى ترجع تاني. ليه؟ على انديه الغلابه، الانديه اللي مش لاقيه تاكل. بينزل النهارده يعمل ايه؟ اختبارات في الانديه. للاسف اللي افظع من كده، لازم اقف باي شكل من الاشكال وتحدي الانديه اللي بتعمل اختبارات في قلب المحافظات. الولد بيدفع كام في الاختبار؟ بتستنفذ الناس كلها على الفاضي. بيروح 1000 واحد بياخد اللعيب الكويس، ويا ريته بياخده، هو عايز 2 أو 3 من اكتر من كده مفيش. طيب يعني انا يعني مع حضرتك، بس انا شايفه ان موضوع القطاعات ده احسن بكتير، اللي هو انه عندي قطاع اللي موجود الطبيعي بتاع الناشئين، وعندي قطاع تاني اسمه قطاع استثماري، هو بقى اتحاد الكره انه يعمل 2 دوري
عادي ودوري استثماري. اللي عايز يجي يلعب بفلوسه، بس بيلعب بفلوسه. لما يبقى حد كويس يا اما امشيه بصفه رسميه وصفه قانونيه، لا نمشيه بصفه رسميه، مفيش مشكله، عشان الانديه تستفاد، واللي عايز يلعب ومعاه مقدره ماديه اهو انت بتفيد النادي، مفيش مشكله ان احنا نعتبره مورد من موارد النادي، ما عندناش مشكله في كده، بس ما تحرمش اللي عنده موهبه انه يلعب. بالظبط كده. فنعمل هذا القطاع وهذا القطاع، اعمل القطاع المنافسه وقطاع الاستثماري بالظبط، ويلعب لما يبقى في حد يعني ينبغ قوي في القطاع الاستثماري انقله للقطاع العادي، هنقله من غير فلوس خالص. بالظبط كده. انا يعني شايفه ان هي دي حاجه مناسبه. يا ريت نتمنى. كابتن احمد، يعني انا الحقيقه الحديث مع حضرتك شيق جدا، استفدت من حضرتك بشكل كبير، واتمنى تكون الساده المشاهدين يعني استفادوا من تجارب حضرتك وخطتك عن تطوير الكره. شرفتني ونورتني النهارده. الشرف ليا، واتمنى تتكرر الزياره تاني، واتمنى اكون ضيف خفيف على حضرتك. لا اكيد يا فندم، اكيد شرفتني ونورتني النهارده. بشكر حضرتك. مشاهدينا هناخد فاصل ونرجع نستقبل كابتن عادل عبد المجيد. خليكم معانا واصداء الملاعب.